السلام عليكم. نتمنى تكونوا كلكم بخير. نحاولوا ان شاء الله نصحوا داك الدوفوار اللي كنت صيفط لكم. نبداو بلو سالير بروت جلوبال. انا غير باش نربح شويه الوقت عاودت لي زاليمون اللي كنت صيفط لكم في ليكزارسيس. رابلي بيان لو سالير بروت جلوبال فيه l'ensemble de rémunération, fait le salaire de base, les heures supplémentaires, les primes, les indemnités, ainsi que les avantages. Alors, كيفاش كنحسبوا السالير دو باز؟ مثلا ناخذوا bien sûr le nombre d'heures normal fois le taux horaire normal. OK مزيان. شنو هو les heures normales؟ حيت les heures normales ils étaient fixées par le code de travail. تيقول لك لو سالاري خصو يخدم مينيموم 2288 ساعة في العام ولا 44 ساعة في السيمانة. القانون ما هضرش على الشهر، ولكن الا شدينا 2288 وقسمناها على 12 غتعطينا 190.6 سوا 191 ساعة. إذا لا باز دو كالكول ديال السالير دو باز هي شحال؟ هي 191 ساعة. داكوغ. في ليكزارسيس عطيتكم لو سالير دو باز. إذا غتشدوه السالير دو باز وتقسموا على 191 ساعة غتجينا 20 درهم. دونك 20 درهم هي لوطو اوغير نورمال. إذا أي واحد خدم أكثر من 2288 ساعة في العام ولا أكثر من 44 ساعة في السيمانة ولا أكثر من 191 ساعة كتسمى اور سوبليمونتير. إذا هذيك اور سوبليمونتير كتخلص افيك اون ماجوراسيون. بحال دابا الا خدم بالنهار كيخدم كتكون لوطو اوغير زايد باش ب 25%. خدم في الليل زايده ب 50%. بالنهار يعني من 6 الصباح حتى ل 9 الليل، والليل هي من 9 حتى ل 6 الصباح. ولا خدم في لي جور فيغير الباريم كيدوبل. دابا كيفاش كنحسبوا مثلا لوطو اوغير؟ ناخذوا هنا مثلا هاد لوطو اوغير بعد لومبر دور ديال ماجوري ب 25%. غادي ناخذوا لوطو اوغير داكوغ ونضربوه واحد فاصله لا ماجوراسيون بحال دابا 15 في 20 درهم في 1.25. 25% ديال 20 درهم جات 25 درهم. نعاود غادي نشدو 15 ساعة ونضربوها في 20 درهم في 1.25، يعني 20 درهم زائد 25% ديال 20 درهم هي 25%. داكوغ مزيان. هذه ماجوري ب 50%. غادي نشدو 20 درهم ونضربوها في 1.5. فوالا في 15 ساعة غتعطينا 450 درهم. ندوزو لا بريم دونسيانتي. قلنا لا بريم c'est un complément de salaire accordé à un salarié pour le motiver ولا pour le récompenser باش نشجعوه ولا نجازيوه. كاين بليزيور تيب لي بريم. اما sont fixés par les conventions collectives ou par le contrat de travail ou par la loi. Une seule prime fixée par la loi هي la prime d'ancienneté. كيفاش كنحسبوا la prime d'ancienneté؟ ben tout simplement كناخذوا le montant ديال le salaire de base وتنزيدوا عليه le montant ديال les heures supplémentaires. فوالا وكنضربوه في واحد، نضربوه في لوطو. هذاك لوطو على حساب لونسيانتي د السالاري. لونسيانتي كنحسبوها من لا دات دو ريكروتمون حتى لا دات دو بي. لونسيانتي هي عدد السنين اللي السالاري خدم عند نفس لومبلويور ولا في نفس لا سوسيتي. الا شفتوا ليكزارسيس من 2007 حتى ل 2020 كنظن 12 عام و9 شهور كنظن. اذا غتشوفوا الباريم غتلقاوها اش 15%. فوالا. الوغ دابا بالنسبه لي زوتر كومبليمون دو سالير هادو كيكونوا فورفيتير. اذا غادي نحطوهم بيان سور دو مانيير ديريكت. اللي فيه الكالكول هو السالير دو باز، لي زور سوبليمونتير اي بيان سور لي بريم. من طبيعه الحال فرقنا ما بين البريم وما بين انديمنيتي. بريم كتعطى باش تشجع، لانديمنيتي لا كنعطيوها للسالاري بور لو رومبورسي. Je rembourse quoi? Rembourser des charges qu'il a supportées dans l'exercice de son travail. D'accord?
Voilà, donc les avantages, ce sont des allégements de charges personnelles supportés par la société totalement là, partiellement. Et le salaire brut global, je la somme des rémunérations. انا ما كنفكرش واش اكزونيري ولا ماشي اكزونيري، لان هنا عندي هنا كنشوف علاقتي معاش، كنشوف علاقتي علاقتي مع السالاري. حيت قلت لا بي كاين علاقتي انا اون طون كومبلويور مع السالاري، وكاين علاقه مع لي زورغانيزم سوسيو، وكاين علاقه مع الدوله. دابا انا علاقتي معاش مع السالاري. مزيان. ندوزو دابا لو كالكول دو سالير بروت امبوزابل. السالير بروت انا حاولت عاودت هنا المونطون. دوك لو سالير بروت امبوزابل من طبيعه الحال راه حطوا ليكزارسيس قدامكم. الوغ لو سالير بروت جلوبال كنحيدو منو لي زيكزونيراسيون. الوغ بحال لي زيكزونيراسيون بحال لي فري دو ديبلاسمون، indemnité de transport, indemnité de panier, indemnité de vêtements. En fait, alors هاد لي زانديميتي ما عندهمش قلنا كاركتير دو كومبليمون دو سالير. هادو السالاري يخسر الفلوس باش يخدم ولا سوسيتي كترومبورسي. داكوغ. في ليكزارسيس عندنا غير لي فري دو ديبلاسمون 2000 درهم. داكوغ. فوالا. اذا شنو هو السالير بروت امبوزابل؟ هو لو سالير بروت جلوبال موان لي زيليمون اكزونيري. في ليكزارسيس غتلقاو 10341. ندوزو دابا ليطاب الثالثه، هو الكالكول دو سالير نيت امبوزابل. لو سالير نيت امبوزابل هو لو سالير بروت امبوزابل موان لي زيليمون ديديكتيف. لي ديديكسيون هما شوف كاين 3 تيب، كاين الفري بروفيسيونيل، لي كوتيزاسيون سوسيال والكريدي لوجمون. ساهله باش تعقل عليهم. الوغ الفري بروفيسيونيل كيفاش كنحسبوها؟ تناخذوا لو اس بي اي موان لي زافونتاج فوا 20%. المونطون اللي تلقاو ما خصوش يفوت 2500 درهم. ديما حيت كيكون عندنا البلافون كناخذ المونطون انفيريور. مزيان. الوغ دابا نمشيو معايا ليكزارسيس. هنا كان واحد الخطا تقريبا مجموعه ديال منكم غلطوا، لان كناخذوا لو اس بي اي وكنقصوا منه توتال افونتاج، ماشي غير لافونتاج اون ارجون. حقاش في ليكزارسيس عطيتكم افونتاج اون ارجون، افونتاج اون ناتور، اذا خصنا نقصوهم بجوج. D'accord. Donc في l'exercice voilà عندنا هي alors ناخذوا هاد لو سالير بروت امبوزابل ونقصوا منه لي زافونتاج اللي هما 600 افونتاج اون ارجون و 400 افونتاج اون ناتور. انا للاسف كاين مجموعه منكم اللي غلطوا نقصوا غير 600. داكوغ. ونضربوا في لوطو نورمال اللي هو 20%. بيان سور غتعطينا 1868.35. Alors ندوزو لا دوزيام كاتيجوري ديدكسيون اللي هما لي كوتيزاسيون سوسيال. بطبيعة الحال كنقصوا لا سان اس اس. داكوغ. كيفاش كنحسبوا لا سان اس اس؟ تناخذوا لو سالير بروت امبوزابل بلافوني ا 6000 وكنضربوا في 4.48 في ليكزارسيس. حيت لو سالير بروت امبوزابل هنا اكثر من 6000 لا باز دو كالكول غادا تكون هي اش؟ هي 6000. نضربوها في 4.48 عطينا 268.80. امبيكابل. الوغ ندوزو لامو. داكوغ. الوغ لامو لا باز دو كالكول هي اش؟ هي لو اس بي اي. داكوغ. في 2.26%. هنا ما فيهاش بلافون. داكوغ. دونك غادي ناخدو في هاد ليكزارسيس غادي ناخدو 10341 ونضربوها اش؟ نضربوها 2.26 غتعطينا دونك 233. هنا عطيتكم ان كريدي لوجمون سوسيال. الا كان سادير الغومبورسمون دو كريدي لوجمون سوسيال كنقصوا المونطون كامل. الا كان لوجمون نون سوسيال قلنا كنقصوا غير لي زانتاري في حدود 10% من السالاري بغاف اكسيتيرا اكسيتيرا. هنا كاين الكريدي لوجمون سوسيال. فوالا. فوالا. دونك هو اش؟ هو لو سالير بروت امبوزابل موان لي ديدكسيون غتعطيني لو سالير نيت امبوزابل. سي با كومبليكي دي تو. ندوزو ليطاب اللي بعد منها اللي هو فوالا لو كالكول دو ليير. ليير نحسبنا دابا لو سالير نيت امبوزابل. الوغ ليير كنبداو بليير بروت اللي هو اش؟ اللي هو لو سالير نيت امبوزابل فوا لو طو فوا لا سوم ديدوير. كيفاش غادي نديرو؟ غادي ناخدو هاد لو سالير نيت امبوزابل اللي كنا حسبناه.
داكوغ. وغادي نشوف لو باريم دو ليير بحال دابا هاد 6170 الى الى بارتيان سات ترونش هادي. اذا شنو غادي نديرو؟ غادي نشدو 6170.88 وغنضربوها في لوطو كوريسبوندون اللي هو 30 ومن طبيعه الحال ونقصو لا سوم ا ديدوير. ومن طبيعه الحال الا بقيتو عاقلين في الكور راه شرحت لكم كيفاش نحسبوا هاد لي مونطون هادو. داكوغ فوالا. دونك الى غوفيريفي الكالكول غتعطينا فوالا 684.6. اذا هادي في هاد لا طرونش في 30% ناقص 1166. بطبيعه الحال هاد الباريم راه مونسويل. اوكي مزيان. داكوغ. باش نحسبوا ليير نت كنقصوا ديديكسيون بور شارج دو فامي. الوغ كيفاش كنحسبوها؟ كناخذوا نومبر دو بيرسون ا شارج لا فام بلس لي زونفون وتنضربوها في 30 درهم بيان سور افيك ان ماكسيموم دو سي بيرسون. في هذه الحاله السيد مزوج وعنده 3 الدراري دونك 4 في 30 هي 120 درهم. ومن بعد غنحسبوا ليير بيان سور نت. Voilà, donc le serait en fait 564.60. Donc nous la dernière étape, il y a l'établissement du bulletin de paie. Donc on a حاولت un modèle, d'accord. Le bulletin de paie تيكون فيها 3 parties. كتكون la partie en tête, خصها تكون déjà سميتها bulletin de paie. Des informations sur le salarié. Par exemple, s'il y a dialogue, la date de recrutement, d'accord, le chantier, l'image de l'ancienne dialogue, la situation familiale, nombre d'enfants, la période de paie, etc. etc. لتحت هنا في البي دو باج كتكون لو مود دو بايمون. واش كيتخلص بالشيك، واش عطيناه شيك ولا اسبيس ولا فيغمون. الا كان فيغمون كنديروا لو كونت بانكير ديالو. Alors, نجيو دابا لو كور لوبجي ديال الدوكيمون. قلنا فيه لو ديتاي لان قلنا le bulletin de paie c'est un document délivré par le patron au salarié qui va détailler le salaire net. دابا هاد السيد جاتو 8074 62 بطبيعه الحال ما كانش ايرور. هنا تنقولوا الديتاي منين جات. alors rappelez-vous هاد لو سالير دو باز كنا حسبناه les heures supplémentaires. D'accord, le prime d'ancienneté, le prime de rendement, commission sur vente, hein, ce sont des H, ce sont des gains. مزيان. هذا الصالير وهذا اللي كلهم c'est des compléments de salaire. مزيان. نمشيو دابا لي retenue. À ne pas confondre retenue avec déduction. الله يرضي عليكم قلنا لي ديدكسيون في ليير كاينين ثلاثه، كاين الفري بروفيسيونيل ولي كوتيزاسيون والكريدي لوجمون. بالنسبه لي retenue كاين روتوني ا كاركتير فيسكال اللي هو ليير، وكاين روتوني ا كاركتير سوسيال هما لي كوتيزاسيون، وكاين روتوني ا كاركتير بيرسونيل هما الكريديات اللي كانوا روتوني هما لافونس. نعاود الوغ لي روتوني فهم الاقتطاعات بصفه عامه. اشنو فيها الاقتطاعات؟ نعاود كاين روتوني ا كاركتير فيسكال هو اش هو ليير. كاين روتوني ا كاركتير سوسيال هما لي كوتيزاسيون كلهم، لا سي ان اس اس، لامو، لا روتريت اللي عنده، لاسيغونس اكسيتيرا. وكاين روتوني ا كاركتير بيرسونيل فيها لافونس، فيها لي كريدي الا كانوا مثلا روتوني على سورس، فيها البري الا كانت لا سوسيتي هي اللي مسلفاه، وفيها اوسي لي زوبوزيسيون سور سالير الا كان مثلا شي حد دعاه ياك والمحكمه كتسيزي لي اون بارتي من السالير، كتعطي l'ordre de la société باش ياخذوا une partie من السالير ديالو يعطيوه للكريونسي. داكوغ. الوغ وفيها اللي درتها بالاحمر هنا سي لافونتاج اون ناتور. دابا لافونتاج اون ناتور الا بان مع لي كان خصنا نحيدوه مع لي روتوني. الا ما بانش هنا ما غاديش يكون هنا معايا واخا. الوغ غادي نوقف هنا لان بالنسبه ليكريتور كونطابل ما كنظنش فيها مشكل. شفنا بزاف ديال لي كا. انا عندي مشكل علاش درت لكم هذا الفيديو حيت لاحظت كاين اغلبيه غلطوا في الفري بروفيسيونيل. داكوغ. لي شارج سوسيال كنظن ما فيهمش مشكل. يلا بون كوراج و على بروشاني ان شاء الله.